هضرة دخلتوا البريكس ولا والو؟ والله قالوا لكم جات اوت ما دخلتوش؟ زعكوكم. نتوما شفتوا بلاد تدخل المنظومة جديدة، منظومة اقتصادية باش تتبادل التجارات والذهب والروز والقمح والأموال، تدخلها تخلص دراهم في البنك باش يدخلوها البريكس، تدخل باقتصاد صحيح وجيد وبمستوى يكون والله لا بهدلتوا بينا وحشمتوا بينا بخصتوا بينا مزيه. الحمد لله حنا نتوما ما تمثلوناش، حنا الشعب. انا النقطه اللي رجينا نهضر فيها في هذه تاع بريكس مش انكم تدخلوا ولا تخرجوا ولا ما على باليش. وراها المليار ونص دولار اللي دفعتوها في بنك بريكس استرجعتوها ولا والو؟ اموال الشعب. انا اللي يهمني اموال الشعب. انا الشعب. اذا ما تحاسبتوش اليوم رايحين تتحاسبوا يوما ما باذن الله. ان شاء الله تتحاسبوا على كل سنتيم او دينار او دولار ضيعتوموه ونهبتوموه ومديتوه لشواكركم وسيادكم. وهذه هي رسالتنا، انكم ما تشرفوناش وإحنا هما الشعب. وهذه أموال، هذا المال العام يسموه، مش أموالكم نتوما ماهيش جيوبكم. هذا رزقنا وهذا مالنا ومال 46 مليون جزائري. السلام عليكم. تقنع شعبك بأننا قوة ضاربة بالمناورات العسكرية اللي يديرهم في الجنوب، ومن بعد تجوع شعبك وتوفر له بودرة الحليب والسكر والزيت، لكن لا يمكنك أن تقنع العالم بأنك قوة ضاربة بهذه الإمكانيات. وين راهم جماعة عمي تبون ونحن قوة ضاربة؟ تم رفض ملف الجزائر للانضمام إلى منظمة بريكس وقبول آخرين مثل إيران والسعودية ومصر، حتى إثيوبيا يا رب العالي قبلوها وإحنا رفضونا. وأنا بالنسبة لي ولا إنسان واعي هذا أمر طبيعي. لماذا الجزائر ليس بها لا بطاقة بنكية عالمية ولا تجارة إلكترونية ولا عملات رقمية ولا بورصة ولا حتى انترنت سريع نسرع في 5G ولا جمارك ملائمة ولا ضرائب واضحة ولا استيراد وتصدير مسهل وتمنع مواطنيها من استيراد السيارات؟ فمن الطبيعي أن يرفضوها. الدولة اللي مازال شعبها يدير فوتوكوبي على البيومتري ما تستنى منها والو. بطاقة الفيزا يحجزوها لك في الجمركة، كل في جميع المؤسسات. كيف تريدون أن نتقدم؟ تونا غلطوا فهي دفعوا المنظمة البريكس، دفعوا المنظمة البريكس، غلطوا في الطريق. احنا 0/10، احنا ما نبانوش مع البلدان الأخرى. ما تخرجش وتقول لي عمي تبون ونحن قوة ضاربة، استعرف باللي احنا ما كان والو ودخل دارك الحاج عثمان. يقدر يكون البريكس مليح، ماشي المشكل في البريكس، المشكل هو فيكم ماشي في البريكس. داخلين البريكس شغل معرفة. سبت لك راك في لا ولاية حيط 1.5 مليار وردوهم المليار. يا اخي تبون قال باللي نقدروا نسحبوهم، اسحب 1.5 مليار وديروا بيان باللي سحبتوا 1.5 مليار دولار اللي راهم عندهم. تبون قال باللي اي لحظه نقدروا نسحبوهم، اسحبوهم ما قبلوكمش وسبوكم، ما قبلوكمش وسبوكم. قال لكم انا نقبلوا الدوله اللي تكون عندها الهيبه اللي تكون قويه. اسحب 1.5 مليار دولار ما تخليهاش عندهم. دوا شغل نصبوا عليك. هذاك تاع روسيا قال باللي نقبلوا الدوله اللي تكون عندها هيبه، راهو يسب فيكم وعندنا 1.5 مليار من دراهم الشعب وراهم في البنك البريكس. اسحبوهم. تبون قال نسحبوهم، اسحبهم ودير بيان العام. اسحب 1.5 مليار دولار اللي راهم في البنكه تاع البريكس. راهم سبونا، راهم سبوا الجزائر. نتوما راكم تبهدلوا غير فينا، رحتوا اللواد اللي بهدلتونا فيه زادوا سبوكم. وكاين دراهم الشعب اللي راهم في البريكس، كاين 1.5 مليار دولار تاع الشعب وتاع دوله راهي تثبت. راهم قالوا بلي ما عندهاش الهيبه، هكذا قالها وزير الخارجيه تاع روسيا. وانتوما كنتم لاشين الروس ونقول لبوتين يدخلك داخل. العالم ما يمشيش كيما في الجزائر بالمعرفه. سبت لك بالمعرفه ولا بالدراهم بالتبرع. سبت لك زعما 1.5 مليار دولار خلاص راك شريتهم واقع. اسحب تبون خرج وقال في تصريح باللي في اي لحظه نقدروا. قال لك تبون نعاودها، كنت تنيالو فيا نقعد غير نعاودها. تبون قال بلي نقدروا نسحبوا 1.5 مليار دولار تاع الشعب تاعنا اللي راهي في البريكس. راهم سبونا. قال لك ما نقبلوش دوله ما عندهاش هيبه هكذايا. معلاه اسحب دراهم، اسحبوا دراهم وديروا بيان العامه بلي سحبتوا الدراهم ولا ما تقدروش تخافوا ولا كيفاش.
دراهم مكياج. وقول للعالم، قول للجزائر باللي نحي انا رجعنا مليار ونص مليار دولار، وما نخسروش مليار ونص. ما دخلناش البريكس 6 شهور 7 شهور وانتم البريكس، والتصاور تاع بوتين راهم برا، وليتو ترسموا بوتين في الجزائر، ترسموه وليتو ترسموه. تبهدلوا فينا، تبهدلوا في الجزائر. اكو كاين اعلام وراكم، هذاك هو هذاك علمنا، هذاك الاعلام. وين راهو تا موقع تاع الجزائر في النظام هذا العالمي؟ وين راهو تا موقع؟ البريكس ما قبلتكمش، واش درتوا فيها؟ ما صلحتوا في الداخل، ما صلحتوا في الخارج، وين تروحوا ما تصلحوش، نتوما ما تصلحوش، نتوما نظام ما يصلحش ويبهدل الجزائر هكذايا. نتوما نظام، روحوا خطونا يا ودي، خطوا الجزائر، خطوا علمنا، الجزائر كاع نسالوا فيها، خطونا. ماناش نطلبوا بحاجه واحده اخرى، انا على جال البلاد ماناش نطالبوا بحاجه واحده اخرى، اخطونا، بهدلتونا، تبهديله ماشي هذه. زاد قال لكم باللي ما نقبلوش دوله ما عندهاش هيبه، ما تصرحتوا، ما علمتوا، ما رديتوا، ما جبتوا لنا دراهمنا، جيبوا دراهمنا مليار ونص مليار دولار، اسحبوهم، جيبوا لنا دراهمنا يا خويا، جيبوا عاودوا ردوهم للخزينه. ما كاش بريكس ماشي مشكل، ما كاش مشكل، ما دخلتوش البريكس ماشي مشكل، نقراوها نهضروها بموضوعيه. البريكس ما دخلتوش البريكس، زادوا سبوا الجزائر. حب يقول انتم اللي راكم تمثلوها تمثيل تبهدايل، بهدلتونا غير شرعيين. على بها نقول لكم غير شرعيين باش في التاريخ بلي نتوما ما كنتوش تمثلوا الجزائر، خاطرش راهم سبونا. ردوا لنا مليار ونص مليار دولار، ردوه، اسحبهم. تبون قال ماشي ناخذ، تبون قال نقدروا نسحبوهم، اسحب. وقول للناس باللي انا سحبنا مليار ونص مليار دولار، ونطلب من الجزائريين، الكفاءات الجزائريه اللي تقدر تموقع الجزائر، ما يقعدوش يشوفوا هنايا، ما يقعدوش دوك هنايا راهم ماشي غير تبهديله، وين راح تموقعوا هنايا؟ ما البريكس ما قبلناش، دوك الغرب ما كاش اللي يقدر يقبلنا. علاه كنت سينياليو فيا؟ علاش كنت سينياليو؟ علاش انا نجيب لكم في دراهمكم، في دراهم الشعب. اسحب ما تخافش، اسحب ما تخافش، اسحب وما تخافش. دو اليوم اسحب، غدوه اسحب، ما تطولش، ما ترقداش، خاطش هنا ما ننساوش، وماش ننساو. واخا تبان لك وتنساو مليار ونص مليار، بالك وهذيك هي مربط الفارس. ما قبلوناش البريكس ماشي مشكل، مليار ونص مليار دولار، رد هذاك هي مربط الفارس. يا خويا ردوم عليه، ما قبلناش البريكس على بالنا بلي فاشلين، وكنا على بالنا بلي فاشلين وما تقدروا لهاش، خاطش الخطوات اللي تاخذتوها ماشي هذيك هي الخطوات، البروباغندا. راهو استقبلك الروس، راهو استقبلني استقبلك الروس، استقبلك لاشين، وهذيك هي زعما هذيك هي الدخول لك منظمه تجاريه ولا ماشي هكذاك. وعبالنا بلي ماشي هكذاك، وقلنا لكم بلي ماشي هكذاك، ونددنا كما نقولوا بالافعال تاعكم اللي خلات الجزائر راهي داخله في البريك، في الحيط ماشي في البريكس. اللهم انا حابسين نروح ادوني الحبس، واقيلا انا حبستكم البريك، ادوني الحبس، قول لهم باللي تجديد هو اللي يحبس البريكس، ما خلاناش ندخلوا. ماشي انا ما دخلتكمش البريكس، ماشي انا وماشي الاحرار ولا ما قبلوكمش، خاطر قال لكم باللي ما عندكمش هيبه. هاي نقول واش قال لكم، هذا هو الرد، هذا هو المعيار باش ما قبلوكمش. المعيار حب يقول ما عندكمش هيبه، هذه هي. ردوا لنا الدراهم، ردوا لنا مليار ونص مليار دولار اللي عطيتوهم البريكس، ما قبلوكمش، ردوا لنا الدراهم. اسحب الاموال، ما تقدرش تسحب الاموال، خايف ما تخافش يا اخي، انت قلتها. والله غير يندم على النهار اللي زاد فيه. على واش؟ على هجال واش؟ لان داروا له ازمه تاع العدس. اوكي، وحناش نقولوا على مليار ونص اللي رحت مديته على باش تدخل البريكس النهار التالي حاوزوك برا، كاش البريكس. هادشي منطقي. بريكس ماذا بينا كون دخلت الجزائر، اقسم بالله نقولوا باللي برافو، لان عندك باش تلعب من تبرد على الدولار اسيدي، كونك رقبه، كونك راجل، رانا معاك، روح معليش، راك طالع بالتزوار وبالخذب وبالنفخ وبالفرفاره، وروح مع برك ادخل للبريكس. هذه راح تقعد، هذا مكسب للجزائر مهما كانت الحكومه. معليش يا سيدي، ماذا بينا ندخلوا، نروح نتعامل مع البرازيل، نتعامل مع جنوب افريقيا، الصين، نديروا لوزينات، مانيش عارف، تعامل اقتصادي. ادخل معليش يا سيدي المنظمه تاع البريكس هذه،
ولكن عطيتهم 1.5 مليار ونهار التالي رزق بويك، هذا رزق بوك، هذا باش تروح تسربي الدراهم هكا. اعطي لي محمود عباس عامل تاع الموساد، اعطي له قيس سعيد علاه باش يكمل في الانقلاب. راه دار عليكم، صار لها كيما كباري تبريحه. الامارات راه تبرح اكثر منكم دروك عند قيس سعيد. هيا زيد تهضر على العدس، والله يا اللي نحكمه على العدس. ياك نعطيك خبر، والجزائري ما ياكلوش العدس في الصيف. الجزائريين ما راهمش لاحقين العدس لا في الصيف لا في الشتاء. الجزائريين ما عندهمش باش يشروا العدس، يدير 60 ولا يدير 40 ما راهمش لاحقين العدس. الاغلبيه راه يتألم من السعر، الخلصه كي دايره السميك. يا كيفاه هذه 100 اورو السميك في الشهر. الجزائري هذا هو شحال يسوى، هذا هو الدخل، هذا هو دراهم البترول والغاز ودراهم، هذا هو الجزائر، هذا هو الثروات تاع الجزائر. هذا علاش استشهدوا الشهداء باش يحكمونا هذا الخالتي. والله يا اللي نحكمه، هذه هضره تاع رايس. وحنا شنو نقولوا على 1.5 مليار اللي راح ضيعتها؟ ودراهم اللي عطيتهم قيس سعيد، كنت تخلص الخدامه كاع تاع الحكومه التونسيه، كاع حكومه تاع قيس كاع خالصه من عندك. زيد ويا والمحمود عباس يدي وانت تسربي، والغاز يروح بنص سومه لان غير تنازل. المهم راك قاعد نقعد في الكرسي. والله يتمكن منك، والله يحكموك الغاضبين والجوعى والعطشه اللي درتهم. والله العظيم غير تندم على النهار اللي حكمت فيه هذا المنصب. السلام عليكم. بريكس في الجزائر كل عام يديروا احصائيات تاع التلاق والعنوسه، يلقاوها في تزايد كبير، كل عام قاعده تزيد على العام اللي فات. بس ما يحكيلكش الحقيقه، ما يقولكش باللي السباهيه اللي الشهريه ولات ما تكفيش. الشهريه في الجزائر ما ولات شهريه، ولات بقشيش. الشهريه ولات اسبوعيه. ما يقولكش السبه في السكنات الاجتماعيه اللي ما كانش، باللي الناس ما قدرتش على المسؤوليه هذه، باللي المسؤوليه هذه راهي صعيبه. خليتي الشعب يعاني وحده بالمسؤوليه بشهريه تاع 2 ملايين و3 ملايين و4 ملايين. على ما تهضروش الحقيقه للشعب، هضروا الحقيقه. على ما تقولوش باللي الشبيبه كاع راهي في البطاله والتهميش، لا خدمه لا صدمه. على ما تحكيوش الحقيقه هذه للشعب. وتحيا هذا لافروف اللي كنا حطينا بيضنا كله في سله واحده، بيض الجزائر كله وضعناه في سله واحده وهي روسيا، لدرجه انه البعض يقول ان لولا روسيا ما استقلت الجزائر، وهذا مغالطه كبيره وخطا بل جريمه، لان الجزائر كانت تشتري سلاحها من روسيا. روسيا لم تقدم لنا شيء بالمجان، لن تقدم لنا شيء. من اكبر الدول التي تمول الخزينه الروسيه هي الجزائر، ملايير الملايير نعطوها الروسيا باش تعطينا الخرده بكل صراحه، بالاضافه الى بعض الامور العسكريه. لكن الخرده وما حدث في سابق ايام القايد صالح الله يرحمه، باعوا لنا الخرده تاع الطائرات اللي مسبوغه وباعوها لنا واكتشفوها القياده في القاعده الجويه في الاغواط، وعاودوا رجعوها ودوا عليها تشبه، اللي شراو ودوا عليها تشبه تحت الطابله. الموضوع هذا لا داعي للحديث عنه الان، لان روسيا كانت تبيع وما زالت تبيع لنا الخرده. اذا واحد ما دار فينا مزيه، احنا اللي دايرين فيهم مزيه، احنا اللي نعطوه في دراهمنا مالنا، وحطينا بيضنا كله في سله واحده مع روسيا.